السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير. مبروك عليكم رمضان، الله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه باش ما تمنيتوا، ويا ربي يطرف عنا الوباء في اقرب وقت ان شاء الله ونرجعوا لحياتنا الطبيعيه. مرحبا بكم في مطبخ مروان جوج واقتراح جديد. نظرا ان العديد من البنات طلبوا مني شهيوات رمضان وطلبوا مني بغاو بريوات ديال اللوز. كاين اللي بغى بريوات ديال اللوز، كاين اللي بغى هذاك البريوات بالحشوه ديال البسطيله، بسطيله الدجاج. البريوات اللوز غنقول لكم بانني درتهم رمضان اللي فات، كاين فيديو في القناه بطريقه مفصله على طريقه الطي والطريقه ديال العقده. درتو داك العام خصيصا للمبتدئات، باش زعما شرحت اليوم فيه شرح مفصل لطريقه الطي ولا العقده. دابا غنبداو الشهيوه ديال اليوم. كي كتلاحظوا معايا عندي دجاج، خديت دجاج، المهم الدجاجه تكون غليظه شويه، فيها تقريبا 2 كيلو اكثر. خديت منها هي الصدر والخضات التحتانيين، بيتها راقده في المقادير التاليه. درت ليها شويه البزار، شويه السكينجبير، شويه الخرقوم، ماشي زعما البزار والخرقوم والسكينجبير ماشي شويه، المهم القدر اللي زعما اللي يكفي القدر ديال الدجاج اللي عندك. بزار، سكينجبير، الخرقوم، زعفران شعراء درتي شويه، خليته درتو في نص كاس ديال الماء حتى رقد مزيان ولا احمر. هي اللي خويته على هاد على العطريه اللي قلت لكم، ورقدت فيهم الدجاج ليله كامله باتوا راقدين. الطريقه اللي زعما يبات الدجاج راقد، كيتزيدوا ان الدجاج كيبقى فتي تيولي فتي، وكتزيدوا البنه ان كيبات مرقد بديك العطريه كيولي زعما كتزيدوا البنه اكثر. النهار الاخر دابا هي اللي غادي نطيبو. غادي ناخذ طنجره وغادي نطيب فيها سميتو هانتوما معايا. غنضيف عليه باقي المقادير الاخرى، غادي نضيف عليه بصله، خديت تقريبا كيلو الا ربع ديال البصله، كيلو حيت منه شي 3 ولا 4 طريوس وقرطها رقيقه وغنضيفها عليه. لكم ناخذ طنجره وندير فيها الدجاج ونضيف عليه المقادير الاخرى. غنضيف عليه بصله ونص كاس ديال الزيت. شفتوا راه اللحم فلحتو ذبحتو بالموس باش يدخل ليه العطريه مزيان ويتنسم مزيان بها. هذاك الماء هي اللي يطلق الدجاج، وداك نص كاس ديال اللي رقدت فيه الزعفران صافي. وفي ملي نكمل غنضيف نص كاس اخر ديال نرقد فيه الزعفران اخر اللي غنضيف عليه دابا، يعني في الاول درتي شويه صافي. غنضيف قلت لكم بصله، نص كاس ديال الزيت، وعويدات ديال القرفه، وواحد الربيطه ديال قزبر معدنوس. غنديرو غير ربطه ما نقرضوهش لان كيحيي داك اللون ديالو كيبان. حنا بغينا المريقه تبقى لينا ما فيها حتى حاجه. كي لاحظتوا زدت نص كاس ديال الزيت وغنزيد البصله، هانتوما شفتوها مقرطها رقيقه مزيان. صافي، ونزيد عويدات القرفه ونزيد واحد التمره. الاضافه اللي غنضيف هاد الحشوه هي انني غنضيف التمره هنا مع الدجاج. هي كتزيدوا البنه، الدجاجه معروف عليه دغيا كيطيب، هاد التمره كتزيدوا البنه اكثر. صافي نضيف كي قلت لكم ربطه قزبر معدنوس، ونضيف نص كاس ديال الماء فيه زعفران راقد، زعفران شعراء راقد، لان البسطيله هذه ديال الدجاج ما كتبغي تكون مقومه، يكون فيها الزعفران شعراء وكل القرفه وباش تجي لذيذه اكثر وتجي معلكه. صافي هانتوما صافي زدت الزعفران صافي، وغنضيف عليه نزيد شويه اخر ديال الماء. هذا هو القياس، تقريبا كاس ما بين الزعفران وما بين الاضافه اللي غندير ديال الماء، وردو يطيب. هانتوما كنضيف هاد الربيطه ديال الربيع قزبر معدنوس عكرتها، غنضيفها. الماء اللي غادي ندير هاد شويه، ماشي داك الكاس اللي كان فيه الزعفران، غندير هاد شويه فقط صافي. هانتوما شفتوا
ردها تطبخ، ما غاديش نضيف عليها الماء، نحاول نخليه فيها هي الماء ديالها. نشوفها على طابت راه بارك عليها، ما طابتش غادي نزيد واحد شويه، ما غاديش تحتاج الماء، الدجاج دغيا كيطيب. ردها طيب ونجيو هنا نرجعو نكملو اللوز. نقيتو وقليتو، غادي نطحنو ونرجع نوريكم وين طيب الدجاج ونطحن اللوز ونرجع نكمل معكم فيديو الطريقه باش غادي نكملو هاد التغميره باش غنصاوبوها واللوز والعماره. المهم كلشي غادي نشوفوه ملي يطيب الدجاج. ما طاب لينا الدجاج البنات، دابا حيدو حطيتو كيبرد هي اللي نفتتو. التغميره نتوما هي الشيء اللي بقى. بقى الدجاج مفرتت ولكن ماشي مشكل. نقصت منها واحد شويه تقريبا واحد المغرفه ونص، غنوريكم بعد اش غندير بها. دابا غنضيف على هاد التغميره نضيف عليها شويه ديال الزبده، واحد المعلقه صغيره ديال القرفه، وغادي نقابلهم يتشحروا حتى ينشفوا. يعني غنضيف واحد المعلقه كبيره ديال السكر سنيده، وغادي نضيف البيض درت انا هي 3 البيضات غنطربهم ونضيفهم، اني ما بغيتش البيض يجيني كثير في الحشوه، داكشي درتي القياس. المهم الكميه ديال اي حاجه راه تتبقى على حسب شحال طيبتي ديال الدجاج. شحال طيبتي ديال الدجاج غديري قياس الزبده والقرفه وكلشي. المهم غادي نقابل هاد التغميره حتى تنشف، يعني نضيف عليها البيض. هانتوما البنات التغميره راه صافي وقفات نشفات مزيان، اللي ضفت عليها البيض درت 3 البيضات كي قلت لكم. صافي كنبقاو نحركوهم بالزيت دغيا بالزربه بسرعه باش ما يتحرقش لينا البيض، والنار تكون متوسطه، وكنبقاو نحركو فيها حتى تنشف مزيان. داك البيض يولي كيتفرتت هكا وراه كيتبدل ليه حتى اللون كيولي احمر، وديك الساعه اللي كنطفيو النار. مريقه اللي عزلت قبيله اللي نقصت من التغميره عنديها فوق النار. الدجاج اللي سميتو هو برد وفرتو طريفات صغار، درتها فوق النار غتسخن شويه، وغنضيف عليها الزبده حتى هي شويه ديال الزبده. ندير الزبده في كاسرونه بغيت ندوبها باش نصاوب اللوز. نضيف شويه ديال الزبده ونضيف واحد راس المعلقه ديال القرفه، ونضيف معلقه صغيره د السنيده ما عمرش. صافي نخليهم يطبخوا واحد شويه، هي راه مريقه عاقده نخليها شويه تطبخ، نذوب الزبده وندمجوا هاد العناصر بيناتهم ونحيدها، ما نخليهاش تنشف بزاف كاع. اني بغيت نسقي بهذاك الدجاج ملي عفوا ملي نطفي عليها ونزيد عليها 2 معالق ديال الماء زهر، حتى نطفي على النار هنا نزيد 2 معالق ديال الماء زهر، وغنسقي بها الدجاج ديالي ونخلطو مزيان، نخلطها مزيان في وسط داك الدجاج باش حتى هو تجي فيه البنه ديال الماء زهر وديال القرفه. المهم هاد الطريقه جربتها وعجبتني. كتزيدوا الدجاج كيتزيدوا البنه كيجي لذيذ اكثر ملي كتعمري به بسيطلات ولا بريوات ولا اللي صاوب اي حاجه صاوبتيها به. دابا وصلنا للمرحله ديال اللوز، تقريبا نص كيلو اللي خديت اللوز. واخا ما بقى ليا غنديرو في بلاستيك وكندير في الثلاجه ما كيخسرش. راه قليتو سلقتو قليتو وطحنتو ما نيلتوش غير مشتو. انا كنفضل يكون هكا يجي فيه مقرمش في وسط البسيطلات. ضفت ليه معلقه ونص ديال القرفه، وغنزيد ليه الزبده، وغنضيف السكر بعدا. من الحلاوه كلها زعما على حسب اختيار ديالو. ضفت 2 معالق كبار ديال السكر، وغنضيف الزبده تقريبا واحد 2 معالق حتى ندلكو يبان لك ندلكو مزيان، يبان لي خاصني نضيفها ما خاصهاش جات القياس هي هذيك تقريبا 2 معالق حتى 3 كيكفيو، وواحد المعلقه ديال الماء زهر. صافي يعني كنروح حتى ديري نقيطه ما تحتاجيش كديريها كاع، هي نقيطه. الا كان روح الزهر زعما داك الروح اللي مجهده تديري هنا نقيطه الزهر اللي تعطيه النسمه،
وصافي كنبقى كندلكو هكا مزيان حتى تيتدلك مزيان ديك الزبده والقرفه والسكر، وندوزو لهذيك الطريقه باش نلويو البريوات ديالنا. ملات دابا صافي حتى وجدنا كلشي. الدجاج ها هو، البيض هانتوما كتلاحظوا راه كيقلت لكم يكون ناشف، اللوز حتى هو بعد ما دلكتو مزيان، دلكت فيه الزبده والسكر والقرفه دلكتهم فيه مزيان. دابا غادي نبداو كنعمرو. خديت الورقه قسمتها على 3. عندي ورقه كبيره. خديت شويه الزيت هو باش غادي نبقى ندهن، انه هو احسن من الزبده، كيقرمل كتجي هذيك بريوه ولا بسطيله طيبه من الداخل ومقرمشه محمره حتى من الداخل. وصافي وخلط شويه ديال الطحين والماء باش نلصق البريوات، وغادي نبداو كنعمرو. دائما كناخذوا الجهه الحرشه هي اللي كتكون داخل هكا كتبري وحرشه، ورطبه هي كتكون من التحت. وغادي نبداو الطريقه ديال العماره. ندهنوا شويه الزيت بزاف، اني ندير ورقه خديتها من الصباح شفات شويه. غندير شويه ديال تغميره البيض، وندير شويه ديال الدجاج فوقها كي كنديروا البسطيله. كنصاوبوا بسطيله كبيره هانتوما صافي. وغندير فوقها شويه ديال اللوز، شويه ديال اللوز القياس. وثاني كلها كي كيبغي، كاين اللي كيبغي اللوز يجي كتير في البريوه يكثر، كلها على حسب الذوق ديالو. وكنحاول نجيبها في الوسط باش يجيني الشكل مثلث من الاول، وتصاوب لكم بريوان زعما كنديرها بشويه باش البنات اللي اول مره يبغيو يصاوبوا يتبعوا الطريقه وغادي يتعلموا زعما يعرفوا كيصاوبوها بهذه الطريقه. هكا كنحاول نجيبوا العقده العماره الحشوه نديرها في الوسط باش يجينا من الاول داك الشكل مثلث هكاك. على هذه الطريقه يجي هكا من الاول يجي مثلث وكيمشي حتى للاخر ديال الورقه. وكندفعوا الحشوه لداخل باش ما تخرج ليناش، ونسدوا القنات شفتوهم بحال هكا. كنوريكم هي بشويه باش البنات اللي ما كيعرفوش يعرفوا. صافي وندهنوا. الا ورقه جديده ما تحتاجوش الدهن، وما تزيريش ملي تكون كتلوي، ما تزيريش اللويه باش ما يطرطقوش ملي يكونوا كيطيبوا. صافي تجي حتى الاخر كندهنوا شويه داك الخليط ديال الطحين والماء، نلصقوها يا اما نخشيوها لداخل يا اما نديروها من الفوق، راه كتبقى مقاده. صافي ها هي بريوتنا شفتوها كي جات مثلثه وعلى مزويناتها. نعاودو بريوه اخرى ندهنوا الورقه والجهه الحرشه هي اللي الفوق، ونديروا البيض اللوز عفوا البيض الدجاج تغميره تاع البيض الدجاج اللوز، ونردو داك الجنب سميتو على العماره على الحشوه، ونحاولوا من الاول نشكلوها مثلث من الاول ديال اللويه ديال البريوه، نحاولوا نشكلوها مثلث باش تمشي لينا مقاده وتجينا بريوه مقنته ومثلثه ومسدودين على الجناب، ما تخرج ليناش الحشوه ملي نبغيو نطيبو. وما نزيروش، نصيحه ما تزيريش ملي تكوني كتلوي باش ما يطرطقوش ليك في الطياب. صافي حتى الاخر وكنلصقو بالعجينه. صافي كنبقى على هذا الشكل حتى تنكمل كل الحشوه اللي عندي، وغنرجع نوريكم الشكل النهائي ديالهم. الطريقه كي غندير لهم حتى ندير طريقه التخزين في المجمد لان ما عرفتش نطيبهم، ندير لهم نصاوبهم باش يجمدوا ليا ان شاء الله رمضان. النتيجه النهائيه البنات البريوات هي كملت الحشوه كلها. تيجيو بريوات متوسطين رائعين في المنظر.
المذاق تيجي هائل بزاف، تيقوني كيجيو غزالين في المذاق وكيجيو ديك العماره كتجي معلكه. انا هما كنفضل في رمضان لان كيجيو بنان كيعجبوني بزاف على الحشرات الاخرى اللي كنصاوب. طريقه التجميد باش كنحتفظ عليهم في المجمد انهم نسرحهم هكا في بلاطو ولا المهم في اناء كتسرحيهم هكا وكتجي نديرهم حتى تيجمدوا مزيان. اللي كناخذوا بواطه وكنجمعهم او لو بلاستيك الغذائي بلاستيك عفوا ديال التجميد. بهذه الطريقه كتضمنيهم ان تيبقاو مصابين اللي كي حطيتيهم النهار الاول كيبقاو ما كيتعوجوش زعما الشكل ديالهم كيبقى هو ما كيتعجنوا ما حتى حاجه. زعما صدقوني بهذه الطريقه كتحتفظي على البريوات تيبقاو كي حطيتيهم النهار الاول. بالنسبه للطياب كنجمعهم هكا كي قلت لكم كنسرحهم حتى تيجمدوا اللي كنجمعهم. ملي كنبغي نطيبهم كنجبدهم من الفريغو كندهنهم بشويه ديال الزيت ونخشيهم في ندهن الطاوه ونحطهم ندهنهم حتى هما ونخشيهم في الفران وحتى تيطيبوا تيوليو مذهبين صافي. وكنجبدهم ديك الساعه وكندير لهم التزيين ديالي كل واحد على حسب الشكل التزيين اللي كيبغي. يا اما دهنيهم بالعسل وديري شويه اللوز ايفيلي ولا اللوز كونكاسي ولا تزين زعما اللي عادي ديال البسطيله بالسكر والقرفه. صافي هذا مكان بقى لي دابا الى متكم ونقول لكم شكرا على المتابعه ديال الفيديو. كنتمنى ان اقتراح ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه. وكذلك كنتمنى انك اللي شاف هذا الفيديو يعجبو يدير ليه بارطاج مع الاحباب ولا لايك واشتراك في القناه. وشكرا والى اللقاء.